في الخدمات كاين طالب بطاقة الشفاء لاول مره، يعني la première demande de carte شفاء. منصري ياسين، sous-directeur support et assistance informatique في la CNAS. اليوم جينا نهضروا على portail هانا. Portail هانا هو portail destiné les assurés sociaux algériens ولا المؤمنين لهم اجتماعيا، يساعدهم بزاف التعاملات تاعهم مع la CNAS، يربح لهم الوقت وينقص لهم les déplacements. هو c'est un portail deux versions، la version web و la version Android، اللي نلقاوها على la plateforme Play Store واللي تيليشارجوها اكثر من 500 الف مستعمل. لهذا ال portail وهذا l'application من تطوير ايادي جزائرية 100% بكفاءات تاع عمال الصندوق الوطني للتامينات الاجتماعية للعمال الاجراء والمعروف ب CNAS. L'application هذه تعاونهم، يعني تقدم لهم خدمات الكترونية ولا des services en ligne باش يديروا كامل هذوك التعاملات تاعهم من الدار ولا بالتليفون بلا ما يجوا للصندوق. La CNAS خمت في l'assuré مع الاول باش كيما قلنا تنقص له تانيك هاد les déplacements معنا و dématérialiser هادوك الورق اللي كنا نخدموا بهم، وثانيك داخله في le plan du gouvernement de moderniser يعني les démarches administratives. عملية التسجيل ولا l'inscription سهلة بزاف. ندخلوا الهنا.cnas.dz، نكليكيو على s'inscrire ولا التسجيل، يخرج لنا un formulaire اللي نعمرو فيه كامل المعلومات الشخصية تاعنا، numéro d'assurance ولا رقم الضمان الاجتماعي، الاسم، اللقب، date naissance، نخيرو mot de passe اللي نشفاو عليه، نديرو l'email تاعنا و numéro téléphone. حنا تانيك لازم نذكروا تانيك المؤمنين الاجتماعيين باللي هاد المعلومات لازم تكون سرية confidentielle وما يمدوها لحتى واحد. Une fois نفاليدي ويلحقنا un SMS de confirmation، نكونفيرمي وهنا نكونوا كملنا عملية التسجيل. موراها كي ندخلوا لل portail عندنا في la page d'accueil كامل المعلومات الشخصية تاع l'assuré. عندنا le taux de couverture ولا نسبه التغطية اللي تكون 80 ولا 100%. عندنا statut تاع l'assuré، يعني salarié actif ولا retraité ولا étudiant ولا حتى les étudiants تاع les centres de formation، يعني عندنا بزاف les statuts. نلقاو تانيك تاريخ نهاية الحقوق ولا la date de fin de droits، نلقاو les informations تاع l'employeur يعني صاحب العمل، ونلقاو تانيك les informations تاع les ayants droit ولا ذوي الحقوق، نلقاو le taux de couverture تاعهم ولا date de fin de droits. نلقاو حاجة تانيك مهمة بزاف وهي l'attestation d'affiliation اللي نعرفوها حنا مطلوبه بزاف في les dossiers administratifs. دوكا l'assuré من ال portail هنا ولا من التليفون تاعو يقدر يستخرجها، وحتى الادارات ولا les administrations يقدروا يوتونتيفيو هذاك ال document. في الخدمات كاين طالب بطاقة الشفاء لاول مره، يعني la première demande de carte شفاء. خممنا في l'assuré social وين يقدر يحط demande d'un arrêt de travail ولا طالب عطله مرضيه. خممنا ثاني في les assurés sociaux يعني de sexe féminin، للنساء اللي يقدروا يديروا la demande de congé maternité ولا طالب عطله الامومه. عندنا la consultation des bilans biologiques. حنا في la CNAS عندنا les CDDS ولا les centres de dépistage de diagnostic de soins اللي عندنا 34 على التراب الوطني، وين l'assuré social يروح يدير les analyses تاعو ولا التحاليل الطبية في هاد les centres، و les résultats يقدر يشوفهم على portail الهانا.